何をしてる？立てよ父さん。忘れたのか？何をしにここに来たのか。السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بالأصدقاء في فيديو جديد، والذي سنتحدث فيه مرة أخرى عن بعض الاختلافات بين المانجا والأنمي، وسنتحدث أيضا عن بعض الإضافات القوية التي حصلنا عليها والتي تؤكد كل ما سبق ذكره في هذه القناة. الفيديو يحتوي على حرق كبير بالنسبة لمتابعي الأنمي. قبل البداية أريد التنويه على شيء مهم، فالعديد منكم يظن أنني أكره نهاية المانجا، ولهذا أضع نظريات تغيير النهاية. يا أصدقاء، حبي لهذا العمل لا يمكن وصفه بالكلمات، ومهما حصل وحتى إن لم تتغير النهاية سأبقى عاشق لشيء اسمه هجوم العمالقة. لذا لا داعي لزرع الفتنة في التعليقات. إن كنت جديد لا تنسى الدعم باللايك، النشر والاشتراك، وأراكم بعد هذا الفاصل. كما يعلم البعض منكم أن جميع نظرياتي مقتبسة من مسلسل دارك الألماني الذي تحدثت عنه في هذا الفيديو قبل أسابيع، ووضحت لكم كيف أن القصتين تتشابهان في العديد من النقاط. وأخيرا بعد نزول الحلقة الرابعة وجدت شخص لديه نفس تلك النظرة التي كانت لدي بعد نزول الفصل 121. هذا الشخص ليس متابع مانجا، وأكيد أغلبكم يتابعه. هذا الشخص صراحة لديه نظرة ثاقبة، وقال شيء عجز الكثيرين عن استخلاصه. سأترككم مع هذا الجزء من الفيديو الخاص به ونكمل بعدها. وممكن وانا اتكلم عن السفر عبر الزمن يجيك هذا المفهوم التقليدي، آلة وتسافر فيها من نقطة إلى نقطة أخرى. الانمي تعاطى معاها بطريقة مختلفة، وكل الأعمال الأفلام والمسلسلات تتعاطى معاها بطريقة مختلفة. على سبيل المثال في مسلسل دارك اللي من نتفليكس، في كهف هو اللي يسافرون من خلاله عبر الزمن. في انمي اتاك اون تايتن يسافرون عبر الزمن من خلال الذكريات. فإيرين الآن هو من يصنع سلسلة السبب والنتيجة، وكل هذه التكرارات هي لمجرد إرضاء إيرين، للوصول للغاية اللي يبغاها إيرين. حتى لو كلفوا هذا الأمر التلاعب بأبوه، حتى لو كلفوا هذا الأمر التلاعب بكل الشخصيات الموجودة بهذا الانمي، حتى لو كلفوا الأمر أنه يتلاعب بالخطوط الزمنية أكثر من مرة، ويحاول ويشوف نتائج إلى أن يصل للنتيجة اللي راح ترضيه. كيف سمعتم، راكان قال أن إيرين ممكن فشل مرات عديدة في خطوط زمنية متعددة. هذا التحليل لم يأتي من فراغ، لكنه نابع عن متابعة دقيقة للمسلسل الألماني، وهذا ما كنت أشرحه لكم طوال النصف سنة، وأن إيرين فشل في خطين زمنيين سابقين وسيفوز في الخط الزمني الأخير. الحلقة الرابعة من البارت الثاني للموسم الرابع هي أيضا لم تخلو من الاختلافات. سنبدأ اليوم بالاختلاف الأول في المشهد الذي أخبر فيه غريشيا إيرين أنه سيريه القبو الذي كان يخفيه عنه. ملابس غريشيا كانت مختلفة عن المانجا، وليس هذا فقط، فوضعية ميكاسا بدت مختلفة أيضا بين المانجا والأنمي، حيث في الأنمي كانت تختبئ وراء كارلا وبدت أكثر رعبا، لكن الغريب أنها لا ترتدي الوشاح في الأنمي عكس المانجا. أحد أقوى الاختلافات في الحلقة وكان بالضبط في هذا المشهد بعد خروج غريشيا من غرفة أحد الشخصيات المهمة في جزيرة بارادايس. لنفهم أكثر يجب أن نرى نفس المشهد في المانجا. في المانجا سلك غريشيا المنعطف الأيمن، وهو الجانب الأيمن لشعار فيلق الاستطلاع، أما في الأنمي رأينا غريشيا يسلك المنعطف الأيسر، وهو الذي يطابق الجهة اليسرى لشعار فيلق الاستطلاع. فلا يأتي أحد مرة أخرى في التعليقات ويقول لي هذا خطأ، فالأخطاء لا تتكرر في كل حلقة. حوار إيرين يحث غريشيا على مواصلة القتال لم يخلو هو الآخر من الاختلاف، والاختلاف جد صادم وقوي هذه المرة. في المانجا قال إيرين علينا الاستمرار بالمضي قدما حتى لو متنا، حتى بعد مماتنا، وكما نعلم غريشيا وإيرين ماتوا في المانجا. لنرى نفس المشهد في الأنمي ونقارن نفس الحوار. في الأنمي قال إيرين عليك المضي قدما حتى إذا مت وحتى بعد مماتي. هنا إيرين يخاطب غريشيا ولم يقل علينا الاستمرار بالتقدم حتى بعد موتنا. إيرين في الأنمي يتحدث بصيغة أنت، أما في المانجا يتحدث بصيغة نحن. يوجد فرق كبير بين المشهدين، وممكن تتأكدوا بنفسكم من الترجمات الأخرى، فهناك فرق كبير بين بعد موتنا وبعد موتك. إيرين في المانجا مات، لكن في الأنمي لن يموت كما قلت لكم سابقا، وهذا الحوار يعتبر أقوى تلميح
لبقاء إيرين حي في الخط الزمني الأخير. أحد الاختلافات الأخرى والتي لا أجدها مهمة وهي قلب موضع كل من إيرين وميكاسا، حيث في المانغا رأينا إيرين من الخلف، لكن في الأنمي رأينا زاوية أمامية لإيرين يلف الوشاح على ميكاسا. بالنسبة للإضافات، أضاف استوديو مابا مشهد لإيرين الصغير يلاحق فراشة، وأنتم تعلمون من هي الفراشة. تحدثت في العديد من المقاطع أن موت ميكاسا هو من سيكسر الحلقة الزمنية التي تعيد إيرين في كل مرة تريد ميكاسا رؤيته مرة أخرى. أحد أقوى الإضافات في الحلقة وهو مشهد البداية، حيث رأينا طائرا أسود يحلق في السماء. ألا يذكركم هذا المشهد في أحد المشاهد السابقة في البارت السابق؟ おーい。ここは危ねえぞ。 في الحلقة الأولى من الموسم الرابع البارت الأول رأينا فالكو يرفع يديه للسماء ويشاهد طائرا أسود. كما قلت لكم سابقا بأن فالكو تلقى ذكريات مستقبلية من إيرين عن طريق هذا الطائر، حيث قال فالكو لغابي في الحلقة الأولى للبارت السابق: لقد كنت أطير وأقاتل العمالقة بالسيوف. هذه إضافة حصلنا عليها فقط في الأنمي، لأن تلك الذكرى هي خاصة بالخط الزمني للمانجا. في أي مشهد يا أصدقاء ترون الطيور، اعلموا جيدا أنه في تلك اللحظة أحد شخصيات القصة قد تلقت ذكريات مستقبلية. الشيء المهم الذي أريد التحدث عنه اليوم هو أننا رأينا نفس مشهد فالكو، لكن هذه المرة كان إيرين الرضيع الذي حصل على الذكرى. لو تلاحظون أن بعد رؤية الطائر الأسود شاهدنا يد إيرين الصغير مرفوعة للأعلى، وشاهدنا أيضا نفس مشهد العين، وكأنه نسخ لصق لمشهد فالكو في الحلقة الأولى للبارت الأول. وبخصوص هذه الذكرى التي نرى فيها غريشيا يحمل الطفل إيرين، فهذه ذكرى ظهرت في الفصل 139 ولم تظهر أبدا إلا في نهاية المانجا، وهذا تلميح أن إيرين في تلك اللحظة تلقى ذكرى من شخصيته الأخرى في الأنمي لتذكره بأنه حر. لاحظوا جيدا، في الفصل 139 اتسعت حدقة العين فور سماع إيرين أنت حر، لأنه في تلك اللحظة بالضبط كل من إيرين في نهاية المانجا وإيرين في الحلقة الرابعة وصلتهم نفس الذكرى. وأيضا للتأكيد فقبل ظهور الذكرى في الأنمي ظهر الطائر الأسود المسؤول عن نقل كل تلك الذكريات وجلب المعلومات، وهذا بالضبط مثل أودين من الأساطير الإسكندنافية الذي كان لديه غرابان يجلبان له الأخبار. أنا أعلم أنني وعدتكم بمقطع الأساطير، لكنني دخلت في بعض المعتقدات الغربية التي من الأحسن عدم ذكرها. كل حلقة جديدة تنزل في هذا البارت تعطينا تلميحات جديدة على اختلاف المانجا عن الأنمي، والذي يؤكد حصولنا على نهاية أصلية لهجوم العمالقة. إن أعجبكم كل ما أقدمه في القناة فلا تنسى دعمي بلايك، النشر والاشتراك، وأراكم في فيديو جديد.